السلام عليكم اخواننا المشاهدين. هنوريكم طيور الحب، وهنوريكم ازاي تدريب طيور الحب، انك انت تعوده ازاي يقف على ايدك. ازاي يعني في ناس بتقص الجناح، بس انا شايف قصة الجناح غلط، مؤذية للطير. انا نحب ترويض انك انت تجوع العصفور، تجوع العصفور يعني تاخد طريقة صح. كل ما تجوع العصفور كل ما تاخد طريقة صح. فهو يحب العصفور مثلا ياكل، تعود تحط يدك في القفص، داخل القفص. اوريكم احنا عشان معنا مزرعة برضه العصافير ازاي توقف على الايد تاكل مع الايد، زي ما اوريكم الطيور كلها. معانا العصافير الخضيري، برسيم مهم جدا، برسيم حلبة. وزي ما شايفين العصافير جوا العش، جوا الكورة، عملنا كورة عش احنا. دي عصفور الدوري متجوز الكناري، متجوز ذكر الكناري ده. عصافير الخضيري زي ما شايفين قدامكم. احنا هنحط الاكل دلوقتي وتتفرجوا وتشوفوا، وباذن الله الفيديو عجبكم، وان عجبكم الفيديو ادعمونا بلايك. يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس. اذا عجبك اي فيديو من الفيديوهات ادعمنا بلايك. على بركة الله. كوكو كوكو كوكو، تعال كوكو كوكو، تعال يلا، تعال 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 تعال. يا سفير نحط اكل من الارض. يلا تعال نجيب اول عصفور عشان يلا. كوكو تعال. يلا تعال تعال تعال. يلا تعال يلا تعال. نحاول نجيب العصفور الأول تاني مرة. تعال تعال تعال.
نحاول نرجع بالكاميرا ورا عشان نجيب لكم الطيور هي وتاكل في الارض واحنا نوكلها على ايدنا يعني. عصافير الكوكتيل كلها نزلت، مستني الاسترالي او عصافير البادجي كله بينزل. اهم حاجه تقعد عند العصفور بهدوء، يعني تخلي العصفور يتعود عليك. الصراحة منظر روعة. أنا عن نفسي يعني أعشق الطيور لما أقعد جنبيها
لما اوكلها على ايدي. بس يعني في قلق من الكاميرا، خوف شوية. بس الطيور كلها متعودة يعني تقف على الايد. يعني زي ما شايفين الطيور قدامكم. مية النهاردة حطينا لها خل تفاح. معانا طائر المينا بقي يعني تقليد اصوات خفيف عشان هو طائر صيد زي ما انتم عارفين، وزي ما قلنا لكم في الفيديو السابق. يا ريت اذا يعجبكم الفيديو بتاعنا ادعمونا بلايك او تعليق. قولوا لنا ايه رايكم في الاسترالي مع الكوكتيل مع الكناري. الحمد لله كله بيدي انتاج. في ناس وفي نصيحة، هي الأكل حلو في الأرض، أنا قادر أحط الأكل في معون. بس الحلو في إيه في الأكل، إنه العصفور بتاعك لما بياكل من الأرض المنقار بتاعه ما يطولش زي الأظافر وزي الهند. فبيعرف يعني هو يحب يمسح مثلا في الأرض، هني بتبقى حلوة. غير كده الأكل المعون والقفص بتلقى المنقار بيكبر، فبتحب تقصه بعدين القصافة زي ما قصينا عصافير الكناري. قصينا الأظافر بتاعتها. فالأكل لما يكون في الأرض بيكون أفضل. يعني على الطريقة اللي أنا شايفها الأكل أنظف لما يكون في الأرض، عشان عصفورك بياخد راحته. إنما في القفص بتحاول أنت تبص على العصفور بتاعك، أو كان مثلا لقيت ضفرة طويلة بتقصها له. وعامة عاليات العصافير بيبقى في الخديري، في الكناري، الأظافر. يعني الكوكتيل والستاري ضعيف، وبيبقى ساعات يعني، بس بتبقى في السن الكبير مش السن الصغير. نوريكم عصفور الدوري هو يتكاثر مع عصافير الكناري بإذن ربنا. نوريكم هو بيلم عود، بيعشعش، بيبني عش لنفسه. ونوريكم برضه طائر المينا. يعني برضه طائر المينا احنا حطينا له العود بنفسينا عشان هو برضه خوف، عشان يتعود يعرف يلم عود، يعني يعرف ديتي ان هو مكانه. نوريكم العصافير. بصوا العصافير هي عايزة تتكاثر. العصفور وفي عصافير تاني فوق اهي زي ما شايفين الخضيري، عصافير الزبرة. وهوريكم قبلك عصفور الدوري. ديتي خدناه ربناه من هو صغير، لقيناه واقع من على العش، خدته ربيته في قفص وحده. فلما كبر يعني كنت هفرر وطيره، فلقيته متعود عليه فخليته. هو طلع أنثى. عليات بيبقى ذكر الكناري أكتر حاجة قاعد معاه. وزي ما شايفين برضه قدامكم هو بيلم عود. وطلقت ذكر الكناري قالوا، فتعودوا على بعض وربنا يدينا فراخهم كده ونوريها لكم بعدين. وادي العصافير تدخل العش زي ما انتم شايفين. في عشوش هنا، بقر يمينا ورانا. هنا نظام انا كنت عامله بيوت للكناري عشان برضه العصافير ما تأذيهاش. أطلقت العصافير كل واحد واخد له عش هنا. وأطلقت العجلة اللي حاطين عليها برسيم، ونحاول نحركها.
معانا اخونا كوكو انتهيته باضت، فالنهارده ما طلعش خالص. مفيش الا سبايسي بس اللي قاعد معانا زي ما شايفينه، اللي عودناكم نفررون طيران حار. نوروكم بيت الاخ كوكو اهو اللي فوق. مملكة العصافير كلها لما عشوش. كوكو كوكو. مملكة مملكة بيت عش طائر المينا. مملكة هو ممكن تكونوا ملاحظين بس هو الكاميرا ما جايبهوش قوي، هو باين حاجة بسيطة. اه